وسهلا، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم لولي كوكينج. أهلا بكم في وصفتنا تاع نهار اليوم اللي هي عبارة عن كروكي أو شوكولا. عندنا 4 حبات بيض، عندنا كاس سكر، درت فيه ان ساشي تاع فلون شوكو ولو غيست كملتو سكر. عندي كاس تاع الزيت، هو على باز ندير بلا ميزور، لا ميزور تاع لي زو، لا ميزور تاع السكر ولا ميزور تاع الزيت. تما اذا درنا ان بول بلو غران تاع لي زو ندير ان بول سكر و ان بول تاع زيت. هلا عندي زوج مغارف كاكاو يكون بني بيان سور. عندي 2 ساشي تاع لا لوفور شيميك، عندي 2 كويير تاع مايزينا، وهنا عندي فارينة، يعني ندير عيني ميزاني بصح نحاول نكيل معاكم. وهنا عندي دي بيبيتو شوكولا اللي يبقوا اختياريين. فوالا الوغ في ان بول حطيت البيض، نضيف عليها السكر وبيان سور قريصه تاع ملح كي اندسبونسابل في الحلويات. فوالا je mélange le tout une cuillère ou un fouet ou la main, même avec un batteur. نخلط كلش bien. نضيف un verre d'huile. فوالا خلطت تري بيان حتى تجانس الخليط ديالي ويذوب السكر. نغربل لو كاكاو، 2 كويير تاع كاكاو، نضيف لا لوفور، فوالا لا مايزينا ولا لوفور نغربلهم تاني. نخلطهم تري بيان. نخبطو شويه باش نهوي لاباط.
نضيف لافارين حتى تتماسك لاباط. تجي فريمون كروكي بنين. نكملها بيدي باش نشوف قوام العجينه. ندير له تاني شويه دي بيبيتو شوكولا. هاي لي كلابات ديالي تجي طريه. فوالا انا درت لي 500 غرام تاع فارينه، بصح لا فارين تو ديبون تاع نوعيه الفارينه وتاني لا غروندور تاع البيض. فوالا نخليها ترتاح شويه نولي لكم. خليت لاباط ديالي ريحت 10 مينوت. فوالا شعلت لو فور ديالي على درجه 180. فرشت ورق الزبده في المول. الو نشكل حربوش. بعد ما شكلت لو كروكي ديالي نحطو في الفور يطيب ونعاود نولي ليكم. فوالا لو كروكي ديالي بعد ما طاب. الوغ انا داني 20 مينوت تاع هكاك في الفور. ندوب شويه شوكولا باش ديكوريه يعني، والتزيين يبقى اختياري، كل وحده لها حاجه اللي متوفره عندها في الدار. في حمام مائي ذوبت شويه شوكولا وضفت عليها شويه تاع الزيت. نكلاسي لو كروكي ديالي.
فوالا لو كروكي ديالي زينتو بشويه خطوط شوكولا بيضاء، يجي فريمون بنين، نفرحوا به ولادنا، سورتو الاولاد يحبوا الشوكولا. جيسبر تعجبكم الوصفه تاع اليوم وتكون افادتكم. ما تنساوش الاشتراك واللايك للقناه ديالي. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.